السلام عليكم. اهلا في جيزة الهاند ميد. فيديو النهاردة هشرح فيه طريقة الشرشوبة. احنا بنستخدمها كتير في الكروشيه كزينة. طريقتها بسيطة جدا. هحتاج حاجة مربعة او مستطيلة عشان الف عليها الخيط. هختار حجم النوتة او حجم الحاجة اللي هستخدمها حسب طول الشرشوبة اللي انا عايزاه. كل ما هحتاجها اكبر هحتاج حاجة اطول. هلف الخيط عدد المرات اللي هلفها حوالين النوتة راجعة لعرض الشرشوبة اللي عايزاه، يعني كل ما هحتاجها اتخن عدد اللفات هتبقى اكتر. هقص الخيط في نفس المكان اللي بديت منه. هحتاج خيط تاني صغير. هشتغل على فتلتين. الخيط ده هعديه من تحت كل الخيوط اللي عندي. هعدي الإبرة من تحت وهسحب الفتلة دي وهعقدها كويس جدا. هطلعها بره واتأكد انها مفرودة كويس. هدخل المقص هحتاج خيط تاني عشان اعمل الجزء ده. هشتغله على فتلتين برضو. هدخل الخيط تحت الشرشوبة وهعقد برضو كويس جدا. هاخد ناحية منهم وهلفها وبعدين هدخل الإبرة من تحت السلاسل اللي عملتها حالا وهلف الخيط اللي كنت عمالة ألفه. هسحب الخيط اللي كنت بلفه دلوقتي. هقص الخيط الزيادة وهساوي
كده خلصت. بسيطة جدا وبتدي شكل جميل لأي حاجة بنحطها عليها. لو في أي أسئلة ياريت تسيبوها لي في الكومنتس، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد.